اليوم يا شباب بدنا نعلمكم كيف تسووا حمص. طبعا يعني ف- بتقدر تروح على اي محل حمص تشتريه، بس هون اذكى تسويه انت في البيت وبتعرف بالضبط ايش اللي موجود فيه. تعالوا معي نمسك حمص حب ناشف وبنغطسه بالمية وبنحطه بطنجرة الضغط. في ناس بحب ينقعوه ليلة كاملة، احنا صراحة ما بنضيع الوقت، بحطه هناك ساعة بالدرجة تحت الضغط، بيطلع بمهمه وبتهته وببهبه. المهم بتزيد فيه ملح بعد ما طلعناه، غمسناه بالملح يا شباب، شو هذا. وبعدين شوية زيت زيتون. طبعا كل المكونات موجودة أول الفيديو، بتقدر تسوي ريوايند وبوز مشان تعرفه. وهذا الليمون تحطه عليه، وشوية تومة بتفقصه. طبعا لو أنا ما بحب أفقص هيك، بس يعني هذا طريقتها، فشكو لازم أسوي طريقتي في يوم من الأيام. بعدين بتنزل فيه اللبن شوي شوي، ما بعرف ليش كثير عم ندير بالنا على تنزيل اللبن، دايرين بالنا عليه. وبتحرك المكونات مع بعض. طبعا بتسألوني هلا طب ليش عم بتحركه وامتى راح تفغصه؟ ما تخاف، هلا بتمسكه بتزته بالخلاط وتسكره. طبعا هاي اول مره بتشوفوا هذا الجهاز، جهاز خصوصي للحمص شكله. لازم نصرف المصاري، لازم نلاقي لنا اشي ثاني نعمله. طبعا ضلت هي تتذمر انه فيش محل تحط كل هدول الاجهزه. بقولها طب ما تشتري الاجهزه، بيكون عندك محل. بتزت فيه كمان ثلج مشان يبورد، مشان ما يكون كتير ساخن. وتجهزه بتطلعه بيطلع يعني ناعم ناعم ناعم. احنا هيك بنحبه، في ناس بيحبوه اخشن، في ناس بيحبوه انعم، احنا بنحبه ناعم جدا كتير. طبعا بعدين شوف شوف الاداء الفني، الاداء الفني. فغص هون، فغص هناك. اوف، هذا وين تعلمته هذا من ورا ظهري؟ اوه. طبعا لو احنا كنا رايحين على محل حمص، بتلاقي الزلمه مسك الحمص باصبع ابهامه وزته زت بالنص هيك مشان يزبط الوضع، وزاح الحمص عن الطرف كلياته بايد باصابعه، وزت لك اياهم رجع لك اياهم طوالي. هي هون بدنا نعمل شويه صنوبر مشان نجهزه. تمسك الصنوبر بتحطه مع الزيت، بتقليه شويه، ما تخليه يتحمر كثير. بدك اياه يكون يا دوب متحمل، عشان لما تطلعه عن المقلايه بكون لساته عم بطبخ حاله. بس تخلص بتمسك هالحبات الصنوبر بتزته بالنص. والله كثير كثير يا قديش هذا ب 15 قرش ماخذين الحمص. يعني هون حاسس حطيت انا 5 دنانير ونص حمص، بس طلع زاكي كثير. وصحتين يا شباب.